النهر والسد. هل سمعت من قبل عن عاصمة السودان؟ بلد لو تدري جميل، ذات عرض وطول. رأس البلد الخرطوم، بمياه النهر نعوم، وطول العام يدوم، وبمهام الري يقوم. أنا لا أقصد الفلاح يزرع ويغرس في الصباح، ولا أقصد رجل المطافئ يخمد الحرائق، بل أقصد نهر النيل، ذلك الشريان الطويل. نهرا لو تدري جميل، على شطآنه نخيل. أنا أتعجب في هذه البلدان، وأغبط بها سد أسوان، وأرضا خصبة فيها عشب كثيف وحدائق. أرض خصبة فيها عشب كثيف وحدائق، كم من خيل لزيارتها مشتاق وطائق. في الصيف تلتهب حشائشها وتشتعل الحرائق، فيجز عشبها ويكون سطحها أملس ورائق، وينمو العشب بحرية في الشتاء، وإن كان بالماء يستاء، لكن يغطي أرضها كرداء. إن البرد قدم وجاء، جميل هذا السد، وفيه فتحات تعد، يتناغم طبيعيا بالجزر والمد، ويمكن فتحه بالمس وباليد، لكنه يفتح بالزر ومداعبة الطيار. ترغم مواتير الحساسة، تستجيب وتنهار. إثر الفلطية وإدارة رومانسية ليلا ونهار. إثر الفلطية وإدارة رومانسية ليلا ونهار. ما أحلى النهر يغزو أراضيها، ويفيض بخير وماء فيها، ما كان أبدا يهجرها ويجافيها، ما دامت تشتاق آبارها لماء يكفيها، فهو لا شك معطاء وكافيها. كمحب جاء لمحبوبته يرضيها، ولولا السد وحدود للدار، لكان مفتوح طول الوقت للزوار. وفي روعته السائح يحتار ما بين العودة لبلدة منبهرا ومنهار، وما بين الموت على أرضك مختار. كلمات الشاعر محمد البستاني.